بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله غنديرو ديليس أو نوا كوكو. خصنا ربعة ديال الزبدة حرارة المطبخ، بيضة كاملة، أصفر بيضة، نكهة الفانيليا ونكهة البسكويت إلا كانت متواجدة، 40 غرام سكر كلاصي، قبصة ملح، 2 معالق كبار ديال الزيت، 2 ديال الفرماج مربع كيري، و40 غرام ديال الفلون شوكولا اللي فيه السكر، وعندنا 3 ديال المعالق كبار ديال الكاكاو امير. بالنسبه للفاخس غادي خصنا نواه كوكو رابعه، وخصنا نيستلي حلو، وخصنا بودر ديال الشانتيي غنزيدوها مع هاد لافاخس هادي. بالنسبه للسكر 40 غرام سكر كلاصي، حيت عندنا الفلون حلو. الا ما كانش عندكم الفلون حلو غادي تزيدوا 40 غرام اخرى ديال السكر. غادي نبداو بالزبده. انا درت في العجانه لان ديجا كنت كندير الحلوه، كملت في العجانه. ممكن نعجنوها بيدينا. غادي نزيد عليها الزيت، غندير القبيصه د الملحه باش ما ننساهاش، السكر ديالنا، وغندير هاد المقادير كلها تخلط مع بعضها حتى ترجع لنا بحال البوماد. مره نحركوا القاع وداكشي باش يتخلط لنا المزيج. غادي كنت زايده حتى الجبن المربع كيري، ربما ما بانش في الفيديو من الاول. غادي نزيد الفلان ديالنا. هاد الفلان كيعطي واحد النكهه واللون. زدت سكر فانيليا، بحال كنعززوا اللون ديال الكاكاو امير، كنعززوه بداك الفلان كيعطي في نفس الوقت المذاق. غنزيدوا البيضه والصفر ديال البيضه، وغنديروا النكهه ديال لافاني. كيعجبني نديرهم بجوج حيت الخليط ديالهم كيعطي واحد النسمه هائله. وغنزيد النكهه ديال البسكويت ولا النكهه ديال الناطا اولا اي نكهه نتوما كتبغيوها. انا اختاريت نكهه البسكويت حيت عطات واحد المذاق رائع مع الكوكو. غنخلي المزيج ديالنا يتخلط مزيان. هنا اختياري، الا بغيتو تزيدوا بودره ديال اللوز زيدوها، ما بغيتوش ما كاينلاش. انا ما درتها لكمش في المقادير، خليتها لكم اختياريه. انا غادي نزيد تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال بودره اللوز. ديما العجينه الصابلي كتجي بنينه بالبودره اللوز. هاد الحلوه صدقوني غتولي معتمده عندكم، بنينه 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 بزاف، يعني كيقولوها الكبار والصغار. واحد النكهه هائله ورطبه وفريش. ومهم جربوها وغادي تعرفوها تردوا عليا. غادي نبقى نزيد الدقيق يعني على 2 مرات اولا على 3 مرات، حيت الدقيق انا ما عبرتوش، ولكن خدا لي تقريبا 600 غرام على حسب الدقيق اللي عندكم والنوعيه ديالو. الحجم ديال البيض يعني كيدخل بزاف الاعتبارات في الصابلي. المهم خصنا نحصلوا على عجينه طريه طريه ما ناشفاش، وفي نفس الوقت ما تكونش قاصحه، لان الا كانت قاصحه ما غاديش تساعدنا في الخدمه ديالها ولا في التقطاع ولا حتى حاجه، وغادينا كتفرتت وكتشتت. يعني خصنا نبقاو نزيدوا الدقيق بشويه بشويه بشويه، وحنا كنحاولوا نقيسوها بيدينا باش نوصلوا لهداك النتيجه. لان شي مرات كتبان لينا راها باقا خصها، ولكن هي راه كانت صافي كافيه كيف ما غتشوفوا معايا دابا. ها نتوما راه الا جيتها ملي كنكورها في يدي راه صافي مزيانه. الملمس الاول كيوحي لنا انها مازال خصها دقيق، وهي راه صافي وجدات. انا غنكمل الخلطه ديالها بيديا باش يدخلوا المكونات كاملين يتجانسوا مع بعضهم، وغادي ندوزو باش نقطعوها ما بين 2 ديال البلاستيك الغذائي. غادي نحاول نطلقها، خاصها تكون شويه رقيقه لان غتكون عندنا 2 ديال الصابليات زائد الحشوه. يعني غادي نحاولوا نديروها رقيقه رقيقه، يعني ماشي رقيقه لدرجه ان ما نبقاو ما نهزو. المهم الصابلي الرقيق، ماشي داك الصابلي الغليظ اللي
اللي كتكون بحال دابا كنزوقوه بوحدو بحال الصابلي اللي كنديرو باش كنلاقيو وحده مع وحده تقريبا. انا غنحاول نبسطها كيف كتشوفوا رقيقه. هانتوما كيف كتشوفوا السمك ديالها. غادي نقطعها انا على حجم مربع. هذيك راه غلطت في الاول، درت اللي فيها الثقبه الوسط. خصني نقلب الطابع ديالي، يعني خصني ناخذ غير مربعات حيت غيكون مربع من الجهتين. غادي نرشم هاد الورقه ديالي كامله، ومن بعد غندوز نديرها في الثلاجه. ملي غنديرها في الثلاجه غادي يسهل عليا انني نهز المربعات ديالي ونديرهم في اللاطه، حيت الا ما درتش هاد العمليه راه صعيب عليا باش نهضر. غنحاول نحيد غير كل الجوانب باش نخدمهم باش ما نبقاش واقفه، وغندخل غير المربعات ديالي اللي رشمت في الثلاجه بدون ما يشدوا راسهم باش نديرهم في اللاطه وندخلهم يطيبوا. كيف كتشوفوا انا غادي نديرهم في بلاطو وغادي ندخلهم للثلاجه. الا كنتو مزروبين ديروا في المجمد 5 دقائق، ما كنتوش مزروبين ديروهم في الثلاجه واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيوليو شادين راسهم واخا رقيقين، كنلعب بهم كيف بغيت. شفتوا كيفاش؟ يعني كنحاول نحيد دوك السوائد. غنديرهم في اللاطه ديالي. انا خدمت هاد السيبات باش يجيني داك الوجه كيف كيكون بحال الشبكه في الصابلي، كيعطي واحد المنظر زوين. نتوما ديروا البابي ديالكم سولفيغيزي ولا بابي كويسون وطيبوهم. ردوا معاهم البال لان اللون ديالهم ماغو ما كيبان لكمش في الطياب بانهم طابوا. ردوا معاهم البال في الفران، يعني الحراره تكون معتدله 140 150، ما كياخذوش بزاف في الفران. واحد 10 دقائق راهم واجدين. هانتوما كيف كتشوفوا يعني خرجت لا كويسون ديالهم هائله، خرجوا مقادين. غندوزو نصوبوا الفاص ديالنا. عندي نواه كوكو طحنتها شويه، يعني اما شريو هذيك اللي كتكون طحونه او لا طحنوها نتوما على يديكم. غادي نزيد عليها واحد القدر ديال هذا 2 معالق تقريبا ديال الشانتيي، كيعطي واحد النسمه هائله وكيخلي لا فاص ديالنا تجي متماسكه بحال درنا فيها شي جيلاتين ولا شي حاجه، كتجي بنينه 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 بزاف. وغادي نزيدو عليها النستلي القياس اللي غيجمعها لنا، يعني غنبقاو نزيدو نخلطو ونزيدو نخلطو تعطينا واحد العجينه اللي نقدروا نشكلوها ونشكلوا منها مربعات. يعني نتوما حاولوا تخدموها بيديكم باش تحسوا بالملمس ديالها. حتى هي نفس العمليه غنديرها ما بين جوج ديال البلاستيك غذائي، وغادي نحاول نطلقها. غير هي هذه غنطلقها شويه عريضه، يعني خصها تكون باينه شي شويه تقريبا نص سنتيمتر، واحد 3 المليم ما بين 2 و 3 المليم. يعني خصها تكون باينه ما بين الصابليات كيف كتشوفوا في الصوره ديال الصابلي. انا غنحاول نطلقها. حاولوا تجيبوها يعني متساويه ونقطعها بنفس المرشم اللي قطعت به الصابلي ديالي. غندير معكم واحد الوحيده باش تشوفوا كيفاش غادي يكون الشكل ديالها. غادي ندير صابلي من تحت وندير صابلي من الفوق، ونحاول نسوي الجوانب. راه كتجي بحال الشكل ديال داك الكاطو ديال لاكلاص اللي كنا كنشريو. كتجي بنينه الصراحه، حلوه صيفيه بامتياز الصراحه. وحتى في الباطو ديال الحلويات يعني راه زوينه وشكلها زوين. انا الزينه ديالها اختاريت هاد الرقائق ديال الشوكولا بلون مع شويه الكلاصاج ديال النقاج والجلوكوز، غير باش يلصق ليا في الحلوه ديالي هذاك الرقائق ديال الشوكولا. نتوما تقدروا يعني تزينوها كيف ما بغيتو، يعني هذه كتبقى حريه يعني ديال كل واحد وكيفاش كيبغي يزين الكاطو ديالو. انا اختاريت هذا التزيين هذا، بغيت باش نعطي يعني فكره على بحال كنعطي فكره على النواه كوكو غابي. غادي ندير غير الجانب ديالها صافي، او اللي يمكن ديروا في الوسط اللي بغيتو. تقدروا ديروا هذا وريضات ديال بات اسيوك. المهم انا اختاريت هاد
زين يعني بسيط وصافي وكيوحي لنا بنوع كوكو. ها نتوما كيف كتشوفوا صافي والصابلي ديالنا ها هو جاهز. كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بالاشتراك مع الاحباء والاصدقاء، ونتلاقى معكم في وصفه جديده ونكهه جديده ان شاء الله.